لي الدوخه صاحبي. عاود عاود عاود. أصبحنا وأصبح الملك لله. بسم الله. ها نحن نعود إلى أعلى قمة في إيرلندا. هذه البلاصة هذه خمس مرات، ربع مرات يعني نجي لهنا، وهذه أول مرة تاع الأخ. أول مرة. فين هو؟ تكون في مرة. يا سلام. الجليد الفوق تشوف فيها عيون زعما لا بشي. هذا قبر، هذا واحد مات هنا. ها طلع حتى لفوق ان شاء الله. شوف الثلج، شوف الثلج، شوف شوف. سي ايوب جا ما جابش معاه les gants، ها راح. شاد الموس هذا زعما نظل مضيفه. découragé من المغرب يعني تقول زعما حنا راه كنبيعوا شي حاجة. ها زعما هاك السكينة من Air Jordan مشى مسكين. Air Jordan. جات شميمسة، جات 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 الشمس، جات الشمس، جات الشمس، قتلنا البرد. جات الشمس، شوف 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 شوف، هاي الشمس. ها قاعد داير في بالو هذا الثلج، هذا ماشي ثلج، هذا راه جليد. المشية فيه صعيبة اخويا. يخا هذه طاحت في رجلك. السكن لا الله ينصفنا الجو شوية. ونقص الريح شوية، لا شوية الريحة ونقص. هذا بيكون غير شوف غامق هنايا. هذاك الدروج ديال الشيطان اللي واعر. لا شوية. جيت لهاد البلاصة صراحة اول مرة نجيها ويكون فيها مغطيه بالثلج. موالف دائما نجيها كي يكون سخون الحال وشميسه باش نشوف المنظر الاخضر هاك، شوف ما تشوف والو، ولكن تجربه جميلة. شوف سبحان الله، سأطعنك حتى تموت. اروح نديك تشوف واحد البلاكه اللي هي، اروح تعال تعال. لا تعال تعال، هنا اللي طاح منها السيد وعلى جالو داروا خويا you have to be very careful. راكم تشوفوا هنا خاوتي راه ماشي، راه الجليد مش عادي خلاص. الزلقه بفلقه ما يلقاوكش. على كل حال، اعلى بحيرة راهي located here somewhere behind the clouds and هنايا. وهذا المكان واحد جا طلع هنايا ودار في بالو بلي يقدر يهبط منه. طلع على سلم الشيطان وحب يهبط هذا الجهة، ما كانش على بالو باللي بعد هذا ال sign، بعد هذا البلاكه، كاين literally straight down cliff هكذا تهبط direct. بس هيا كمل حبيبنا، السلام عليكم. كمل كمل كمل، كان ضباب كيما هكذا، خطوة تجيب خطوه، يقول لك راني هابط غير شويه، انا هابط غير شويه، حط رجلو، السلام عليكم، راح. لهذا حطوا هنا اشارة وقالوا باللي من احسن هنا تحبسها، turn back now، no descent routes. كان داير في بالو بلي كاينه هبطه منا، الحق الشاش طاح. Free Palestine! هذه الرابعة. اعطيني يا اخي، اسمعوا خوتي، اضحك عليا، قال لي تطيح بزاف، انا ما اقدر اطيح خطره. ايوه، طلعت المواجهة المرة دي. عاوني عاوني. عاونك اخوي، كل واحد يعوم بحر. حردها. شو نعاونك انا؟ كيفاش نعاونك؟ نقودك والله، ها نقودك. رغنات رغنات. يا سلام، شوف. ادخلوها بسلام آمنين. بسم الله، السلام عليك يا رسول الله، يا الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. جميل جدا جدا، جميل جدا، جميل يا أخي، يا الله. وكبير كبير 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 لدرجة فيه عدة أبواب، فيه أبواب، فيه أكثر من 30 باب يدخلك للمسجد النبوي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. أول حاجة نديروها نروحو نشربو شربة ماء زمزم، دايرين هنا شربة زمزم. بسم الله، بسم الله. زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر. اللهم صل وسلم وبارك على النبي. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا الآن راني في مسجد قباء، أول مسجد أسس في الإسلام. هنا وقعت غزوة الخندق، وهذا مسجد الخندق. إخوتي أخواتي، على بالكم وين راني؟ باينة خلاص. هذا كله جبل أحد، هذا جبل أحد وهذا جبل الرماة. منا يبدأ الحرم. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، اللهم صل وسلم. إن شاء الله، إن شاء الله. يا مرحبا. بسم الله ما شاء الله، مفاجأة اليوم. راني في واحد المكان تسلق الجبال، بصح الجبل تاع اليوم جبل مميز جدا، جبل فيه البركة وبدأت منه رحلة الإسلام، وهو الجبل الذي يوجد فيه غار حراء الذي نزل فيه القرآن. هاي الدخلة تاعو، بسم الله. روح اليوم نكسر لك ركايبك. مكة كلها جبال، مكة كلها جبال، كلها جبال. جيتي تاعي شوية. نعم مليح. مانيش مليح. علاه؟ عندك انا بيان. هاي يا حج، هاي هاي. يا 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 حجي، ما شاء الله ما شاء الله حجي. سلام. هاي مكة، هاي مكة، هاي مكة، والحرم برج الساعة هو. هذا هو قمة جبل النور. وصلنا. وصلنا إلى القمة. والله ما عرفت وراها غار حراء. بسم الله. الاشكال ما يجيبهاش. هذا هو غار حراء. ربنا بسم الله. هذه يا مكة المكرمة، مكة كلها جبال، مكة على مد البصر كلها جبال، كلها بيئة قاسية جدا جدا جدا. تخيل أنك في عز الشتاء في جانفي درجة الحرارة تلحق 35، يعني تخيل فقط الصيف ورمضان هنا كيفاش يكون.